الحق معلم، مش دي بتهلي العسل؟ اه بناها ايه؟ يا ترى ابوها هيعمل معاها ايه؟ ما يعمل اللي يعمله. يعني بصراحه كده يا معلم، معلم العسل صعبان عليا. جايز، بس والله هي اللي صعبانه عليا اكتر. شيل عنها يا ابني، شيل عنها يا ابني الشنطه. واقف يا معلم. الحمد لله على السلامه يا ست التهاب. الله يسلمك يا سردين، منورت الحاره. منوره باهلها. يا هو يا زينات، لو كنت عارف ان الجواز حلو كده كنت اتجوزت من زمان. لا يا اخويا، الجواز حلو معايا انا بس. وده اللي قصدي يا روحي. عارف لما بتقولي يا روحي بتتردلي روحي. طب تصدقي باللي خلاك تنفع غنوه؟ لما بتقولي يا روحي بتتردلي روحي. الله الله يا شيخ سيد. سيد ده انا ست وست الستات. طبعا. ولا ايه؟ امال ايه؟ ابتهال يا ضنايا. اهلا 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 بالغاليه. اهلا يا اختي، نورتي بيتك. الله يخليك يا ستة. زينات يا اختي، انتي نسيتي اسمي. معلش اصل تعبانه. روحي هات لنا كوبايه ميه. اتفضلي يا اختي، نورتي بيتك. اهلا بيكي. اهلا انتي بيتك براحتك. ارتاحي يا حبيبتي. امسكتي انت ايه يا اختي اللي عمل فيكي كده؟ ده انا سمعت انك انت بقيتي نجمه ومشهوره. ولا بتوع السيمه؟ بتوع السيمه قالوا لي انك انت دخلتي السيمه. هي بتاع السيمه واللي جرالي منها. بس يا حبيبتي امسحي دموعك واحكي. يخرب بيت ده زمن اللي خلي ست ابتهال في الحاله دي. مالها يا اختي؟ ما هي كويسه. فيها ايه؟ فيها ايه؟ قصدك ما تعرفيهاش. الغلبانة المسكينة ديت المعلم ما كانش بيخاف من أي حد إلا منها هي. المعلم العسال بيخاف؟ شفتي بقى الزمن يا أختي. ده كان نبوته ينزل على نفوخ كل واحد، لكن لحد عندها يبقى زي ما نشت الفندية. غلبانة الزمن غدر بيها. غلطانة غلطانة يا اخويا، من ساسها لراسها غلطانة. بس هو مين فينا ما بيغلطش؟ ده احنا الكبار اللي فاكرين نفسنا ان احنا فاهمين كل حاجة في الدنيا، بنغلط كل يوم. ما بالك بقى بنت صغيرة زيها، وواحد زي النطاط لما يمشي وراها في كل حتة ويطردها من كل حتة. لا ولقتها ابن المفترية يضربها هو ورجالته. هي يا اخويا مش طالبة غير السماح، هي عارفة انها محقوقة لك. ده ربك اللي خلقنا بيسامح، ما بالك احنا العبيد ما نسامحش. هي ملهاش حد في الدنيا غيرك، احتجالك تاخدها في حضنك وتطبطب عليها وتسترها وتشيل عيالها. وحياة الأولية اللي انت بتروح له تسامحها. كره ايه يا عسان؟ انا هفضل اكلم روحي كده زي المجنونة؟ سامحها يا اخويا. ها قلت ايه؟ ما يجمعنيش معاها سقف واحد. في ايه يا
سيد الرجال، هو انا ملياش معزه في قلبك عشان خاطري سامحها؟ كلمه كمان عنها وتكوني بتحرم علي لحد ما اموت. هشوف حته تهوى فيها. تجهزي نفسك عشان هتسيب حاره اليهود. هنروح فين؟ ارض الله وسعها.